ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل اكله سهله وبسيطه وكمان مفيده وكلها بروتينات. هي ايه؟ شوربه مشروم. يلا نشوف شوربه المشروم ونرجع تاني. شفنا مع بعض شوربة المشروم بتاعتنا، واللي حابب يحط اي اضافات تانية بقى، اللي حابب يحط جبن موتزاريلا، اللي حابب يحط شيدر، الحركات بتاعتنا دي كلها كل واحد عنده الحركة بتاعته يحط اللي هو عايزه. بس قولولي طعمها هيبقى عامل ازاي. هي طعمها تحفة من غير جبن ومن غير اي حاجة، اللي يجربها بجبن يقولي طعمها عامل ازاي. المشروم مفيد جدا وانا بحبه جدا، لدرجه ان انا في مره كنت بشتري فلقيت ست كده واقفه جنبي بتقولي على فكره المشروم ده مفيد جدا، عارفه انا بعمله للاطفال ازاي؟ قلت لها ازاي؟ قالت لي بعمله من غير زيت ومن غير اي حاجه خالص، بشوحه على النار وخلاص وبياكلوه بيحبوه جدا. فانا استغربت ان في اطفال بتحب المشروم من غير اي اضافات. قالت لي كله بروتينات بدل اللحمه والفراخ اللي احنا بنزهق منها او اللي في ناس مش قادره تجيبهم، وسعره خفيف وكمان يعني على قد الايد زي ما بيقولوا. فعشان كده انا قررت ان انا اعمل حلقات عن المشروم واكلات كتيره بالمشروم، بس ابدلها بقى مكان اللحمه مكان الفراخ لان كله بروتينات. اول اكله معانا في المشروم وهي ايه الاكلات الاضافيه اللي انا ممكن اقولها. اول حاجه ممكن نعمل فراخ بالمشروم والكاري. ازاي؟ هجيب المشروم بتاعي واشوحه على النار شويه حلوين كده مع الزبده طبعا، واسيبهم يتشوحوا مع بعض، واحط بصل ويتشوحوا مع بعض، وبعدين هحط الفراخ بتاعتي المتقطعه مكعبات صغيره واضيف عليهم الكاري بتاعي واقلبهم لحد خلاص ما يستووا ويتبالوا كلهم مع بعض. وبعدين هضيف معلقه دقيق او معلقه نشا زي ما انا بحب اعمل ايه، بحب احط معلقتين دقيق على معلقه نشا بتديله طعم حلو جدا. وهضيف اللبن بتاعي وهقلبهم واسيبهم لحد ما يبقى عندي صوص حلو قوي كده اللي هو واخد من طعم المشروم وطعم الكاري وطعم الفراخ. هيعجبكم جدا. ممكن ناكله مع مكرونه، ممكن ناكله مع رز، ممكن ناكله بعيش، احنا حابين ناكله ازاي. اكله سهله وبسيطه وكلها بروتينات. يا رب الاكله بتاعتنا تكون عجبتكم النهارده. اكله حلوه جدا، يا ريت كل الناس تجربها، ويا ريت المشروم يعني نجربه كتير في حياتنا لان هو كله بروتينات. وهنتكلم في حلقات تانية جايه عن المشروم. هستناكم في حلقات جديده وقناه اكلتك. باي.